السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وأحوال طيبة. ونبداو بالصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم أخواتي غنشارك معكم كرواسة بالتفاح، كتجي زوينة كتجي رائعة، نتمناكم تجربوها الأخوات وديروا ال partage وديروا ال like، الله يسهل عليكم. كتفرجوا ما كديروش ال like. ومرحبا بكم عندي. وكنحتاج نص كيلو ديال ال force، وكنحتاج نص كاس ديال الزبدة مذوبه، كاس صغير ديال السنيده، ربع كاس ديال العصير ديال الحامض، قشور ديال الحامضه، شوية الخميره ديال الخبز ديال العجين المعجونه، وخماره ديال الحلوى، وقبيصه الملح ضرورية، وعندنا جوج بيضات. نبداو على بركة الله. بسم الله. كندير force هو الاول، نص كيلو ديال ال force. بسم الله. كندير كاس صغير ديال السنيده، كندير خمارة معجونه، كندير قياس خمارة وحده ديال الحلوى، هذه راه فيها جوج، غندير غير النص ديالها، شوية الملحة ضرورية، قشور ديال حامضه، كندير جوج بيضات، بسم الله على بركة الله. صافي. وكنعجنها، تيجيو زوينين بالتفاح، تيجيو رائعين. كنزيد الزبدة، ندير عصير ديال الحامضه، كندير قياس ديال جوج كيسان صغار ديال الحليب، غير صغار تنكمل بهم العجينة. درت الكاس الاول، كملت اخواتي الكاس صغير الثاني، زدتو صافي. وتنعجنوها عادي. هاهي اخواتي دابا تدلكتها شوية، ضروري تدلك، كتبقى على هذا القوام هكا. صافي. غادي ندير هنايا، غنغطيها وغنخليها تخمر. صافي. غادي نخليها الاخوات هنا تتخمر. على ما خمرت غادي نوجد الحشوه ديال التفاح. بقاو معايا الاخوات. ودابا الاخوات الحشوه اللي غندير لداخل، عندي التفاح، عندي كاس صغير ديال السنيده، هذا راه كبير كندير غير النص ديالو، وعندي معلقه ديال الزبدة والجعويدات ديال القرفه، غادي نديرهم هنا في المقله. وغادا نقي التفاح. بسم الله. كنديرو مربعات صغار هنا في المقله. صافي غادا نمشي معاه كامل هكا تنكملو. بقاو معايا. غادا نزيد الكاس صغير ديال السنيده. صافي وغادا نشعل عليه البوطه ونخليه يتشحر تينشف. ها هي الحشوه طابت، شحرت مزيان تنشفت من هذيك الزبيده اللي درت فيها. صافي دابا غادا نحيد هاد العويدات ديال الطرفه وغادا نخليها هنا تتبرد. ها العجينة ديالنا خمرات، ها هي طلعات. بسم الله. نزيوها شوية نحيدو من الهواء. بسم الله. نطلقها شوية بندلك. صافي كتبقى على هاد القوام. كنقطعها بالكاس ولا بالزليفه. بسم الله. نعاود نطلقها معاكم شوية غير بيديا. صافي وكندير الحشوه. بسم الله. صافي تندير الحشوه هكا طول وترجع عليها، تنطويها النص على النص هكا وتنسدها. صافي تنسدها مزيان، تنحط في اللاطه. هكا تنسد ليها. صافي وغادا نكمل كلشي بحال هكا على هذا الشكل. بقاو معايا ما تمشيو فيه. من بعد ما كملتهم غادا ندهنهم بالصفار ديال البيض، درت فيه قطرات ديال الخل على ود الصفوريه راكم عارفين. صافي وغادا نمشي معاهم كاملين. كيجيو زوينين بالمذاق ديال التفاح، تتجي كرواسه ولا اروع. الوليدات المدرسة علاش لا، ولينا حنا ال goûter تيجيو زوينات. من بعد ما دهنتهم كلهم غادا نفلحهم. بسم الله. موس يكون ماضي. صافي تيخمروا لينا دابا شوية، غندخلهم الفرن. بقاو معايا تيوجدوا. ها الكرواسه ديالنا بالتفاح ها هي وجدات، خرجتها من الفران. كتجي على هذا الشكل زوينة بنينه بالتفاح، كتجي رائعة. ها هي كنقطع معكم حيده تشوفوا الحشوه لداخل، كيجي تفاح معسل ولا اروع. وما تنساوش اللايك والاشتراك في القناة، الله يجازيكم بالف خير، والسلام عليكم.